حركة فكرية دينية انتشرت بيننا قشور معتقداتها، وبناء على إحدى النبوءات آمنوا بملك أثيوبي كإله لهم، طموحهم اكتساب العرقية السوداء للأفضلية. نشر ثقافتهم بوب مارلي، وعلى عكس قوانين دول العالم يشرعون الممنوعات ويعتبرونها من أهم طقوسهم. الراستافارية أو الراستا، الحركة الدينية التي ستعيد مجد السود في إفريقيا. عزيزي المشاهد، عديد المواضيع المفيدة الأخرى ستصلك فقط بالاشتراك بالقناة والضغط على الجرس. إفريقيا أقدم قارات المعمورة، ثروة طبيعية بشرية عززت طموح شعوبها بأن يكون لهم مكانة تختلف جذرياً عما هي عليه الآن. عليكم التطلع لإفريقيا عندما يتوج بها ملك أسود، حيث يصير يوم الخلاص في متناول اليد. هذه نبوءة ماركوس غارفي في 1920، ناشط حقوق السود في جامايكا. تتويج إمبراطور أسود على إثيوبيا في 1930 اعتبر علامة على صدق نبوءة غارفي. بنى في الأفق حلم ازدهار إفريقيا على يد الإمبراطور الإثيوبي، وبدأت حركة الراستافاريين المؤيدين له في التشكل. سرعان ما اعتبره سكان جامايكا الإله الحي، واشتق اسم الحركة من اسمه الأصلي. لم يعارض الإمبراطور هيلا سيلاسي كل ذلك، بل ساهم في دعم النبوءة وآمن بأنه إله. إعادة مجد السود. النهوض بالشعوب الإفريقية فكرة بدأت مع الحركة الجماهيرية العودة إلى إفريقيا. أطلقها ماركوس غارفي ودعمها بأفكار أخرى في كتاباته. لم يتوقع غارفي أن أفكاره سيتم خلطها فيما بعد بتعاليم الكتاب المقدس وقصص العهد القديم لتؤسس حركة الراستافارية الدينية، وتنتج عنها تدريجياً الفكرة القائمة على أن الإنسان الأبيض كائن أدنى من الأسود، لتكون حجر الأساس في الفكر الراستافاري. تشكلت فيما بعد بقية معتقداتهم، ومنها أن أثيوبيا هي الجنة وأرض الميعاد، وجامايكا هي الجحيم. وبإعادة ذوي الأصول الإفريقية إلى إثيوبيا على يد إلههم الذي لا يقهر، تكون الراستافارية قد بلغت هدفها الأسمى، ألا وهو حكم السود للعالم. المحير في التشبث المميت بصدق النبوءة أن مؤسسها والسبب الرئيسي لظهور طائفة الراستا ماركوس غارفي كان معارضاً للإمبراطور. لم يؤمن في حياته بهيلا سيلاسي، بل كان من أبرز منتقديه. الإمبراطور نفسه لم يعارض الراستافارية، ولكنه كذلك لم يؤمن بمعتقداتهم وتأملاتهم. كل هذا لم يدفع بحركة الراستا إلى التراجع، بل بالعكس، قرأوا الكتاب المقدس انتقائياً واختاروا بعض مقاطعه لاستنباط أحكام حركتهم. طقوس الراستا. 4 نقاط أساسية ترتكز عليها الراستافارية يمكنك أن تميزهم من شكلهم الخارجي. فوفقاً لكتاب العهد القديم، الشعر هو مكمن القوة، لذلك يمتنع المنتمين إلى الراستا عن قصه حتى اشتهروا بضفائرهم المنسدلة. غالباً ما يرتدون ملابس تحمل ألوانهم المقدسة، وهي نفسها ألوان علمهم الحامل لصورة الأسد الرامزة لإلههم. ولابد أنك قد لاحظت منذ سنوات انتشار هذا الشكل للمظهر الخارجي. ضفائر الشعر والملابس الملونة مع إضافة سلسلة تحمل ورقة نبتة الممنوعات، يعود ذلك إلى الهوس بفنان الريغ المشهور بوب مارلي المناصر للراستا. تدخين الممنوعات يعتبر طقساً من طقوس التأمل الروحاني، وإحدى الممارسات التي لا تغيب عما يسمونها جلسات التفكير. من تعاليم العهد القديم أيضاً اعتبار الجسد هيكلاً، لذلك لابد من نظام غذائي صارم. يتناول الراستافاريون فقط ما هو من الطبيعة. ممنوع شرب الكحول والشاي والقهوة، وغالباً اللحوم كذلك. لغز موت الإله. في 1974 أطاحت ثورة ماركسية بحكم هيلا سيلاسي. بعدها بعام أعلنت القناة الرسمية الإثيوبية وفاة الإمبراطور أو الإله، ولأن المعتقدات تقول بأن الآلهة لا تموت، وجد أتباع سيلاسي أنفسهم أمام تناقض ولغز خطير. ومع ذلك استمر المضي وراء سراب النبوءة،
وزعموا أنه ليس الإله من مات وإنما فقط جسده المادي. وصلوا الاعتقاد بأنهم شعب الله المختار، وإفريقيا هي أرض الميعاد. شككت العديد من المصادر الغربية في أسباب وفاته، وبعد سقوط النظام الموالي للسوفييت عثر في 1991 على رفات هيلا سيلاسي مدفوناً تحت القصر، وحسب الصحف الغربية فبقايا جثة الإمبراطور كانت تحت أحد مراحيض القصر.